يمكن مامي راحت مشوار. السلام عليكم بيتنا الحبيب. السلام عليكم، أهلا وسهلا. اسمي علي، انولدت في الأردن وهسه ساكن في اليابان. أبوي نص أردني نص ياباني، أمي أردنية ونص فلبينية، فأنا نص أردني ربع ياباني ربع فلبيني. اليوم غير أورجيكم ليش في اليابان عادي جدا الأطفال يظلوا لحالهم في البيت أو يروحوا على المدرسة لحالهم أو حتى يركبوا باص أو قطار لحالهم. معكم علي، خليكم معي. خلينا نشوف وين مامي راحت. السلام عليكم، مامي وين رحتي؟ وعليكم السلام، أهلين علو. نزلت أجيب أغراض، ما بطول، شوي وبرجع. طيب عادي أروح على المنتزه؟ إذا بتخلص كل واجباتك بتقدر تروح. طيب ماشي، مع السلامة. بدي أحكي لكم عن تلفوني. أول شي تلفوني مشبوك مع تلفون أمي، فأي مكان بروح تعرفون أنا. ثاني إشي بقدر أرن عليها أو أبعث لها رسالة، كمان بقدر أرن على أبوي وأصحابي. ثالث إشي إذا صار زلزال وصار أي إشي خطير جوا اليابان كل إشي حتى التلفزيون حتى التلفون، وعلى تلفوني هذا بحكي هذا بطلع صورة زلزال انه زي عمارة قاعد مايلة زي هيك، يعني بطلع انذار يعني زي هيك وي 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 وي. بحكي جيشين دس بالعربي يعني زلزال. اخر اشي بست الطوارئ اذا بسحبها غير يطلع صوت عالي جدا بيخلي كل الناس ينتبهوا عليك. دايما لما اروح بحط شنطتي مكانها، باخذ ادوات الاكل وبحطهم في الجلاية. كمان بحط ملابسي على غسالة عشان احنا بنغير ملابسنا في المدرسة لما نسوي الرياضة. هاي الاشياء في منها امي علمتني اياها، وفي اشياء في المدرسة تعلمناها. امي دايما تحكي لي خلص واجباتك اول بعدين بتروح تتسلى، عشان هيك بدي اخلص واروح على المنتزه. الحمد لله خلصت. كل طالب في المدرسة عنده زي هذا الجهاز على شنطته. هذا جهاز انذار، هذا تسحب من هون واللي بتطلع صوت انه ساعدوني. واجيكوا كيف شفتوا منسعج على خير عشان هذا يسمع الناس. ممنوع تسحبوا إلا عند الخطر. أنا لسه ما حكيتلكوا عن شنطتي صح؟ إن شاء الله مرة جاي بحكي لكم. يلا بدي أطلع. السلام عليكم. عليكم السلام. ما طولتي مامي؟ عشان شوي وبيجي باص نوح، بدي أروح أجيبه. ماشي؟ أنت طالع خلاص؟ لا تنسى تاخذ كل أغراضك. ماشي؟ يلا بعدين بشوفك في المنتزه. رح نروح دغري أنا ونوح على المنتزه. أوكي؟ ماشي. يلا مع السلامة. سلام. وانا بحط راسي تبع اليوتيوب. شكرا عشان في اللايف دعمتوني. شايفين هذا الطريق دايما بمشي منه لما اروح المدرسة. قريبا بمشي 3 دقايق لحالي، بعدين بلاقي ولدين كبار في نفس مدرستي بمشي معاه لعند المدرسة. ولما بروح مع أولاد صفي. ممنوع تروح لحالك إلا مجموعة. هي الكومبيني يعني سوبر ماركت. والله أنا سعيد جدا عشان صار عمري 7 أقدر أطلع متى ما بدي ووين ما بدي، حتى أروح أشتري من سوبر ماركت لحالي. في المدرسة بيعلمونا كيف نعتمد على حالنا. علمونا في المدرسة أنه لما نقطع الشارع نرفع ايدينا زي هيك عشان احنا قصار، فهيك كل في السيارات بقدر يشوفونا. أنا بدي ألعب مع أصحابي بعدين برجع لكم. ناخذ المايك من علي شوي ونحكي معكم في الموضوع. قبل ما أجي على اليابان كنت بحاول قدر الإمكان أطبق أفكار تعليم الطفل اعتماد على حاله، حتى لما يكبر ما يكون عالي على المجتمع أو حتى عالي على أهله، وبرضه اقتداء بنبينا أصلا اللي كان يخدم نفسه بنفسه. بس لما عشت في اليابان تفاجأت موضوع تربية الأطفال هون، وغير هيك هذا الموضوع ساعدني في تنفيذ الأفكار والمبادئ اللي كنت بدي إياها. زي ما انتم شايفين بالفيديو اللي أنا حاطيته،
هاي مقاطع أخذتها من يوتيوبر ثانيين عشان أورجيكم أو أوضحكم الفكرة. أطفال بعمر 7 سنين وحتى 6 سنين بيطلعوا لحالهم بالباصات أو بالقطارات وبيروحوا المدارس حتى لو كانت مدارسهم بعيدة وبيضطروا فيها يركبوا المواصلات. وطبعا هذا كله ممكن تحقيقه في اليابان لأنه فيها درجة أمان عالية جدا. وثاني إشي طريقة تربيتهم وتعليمهم للأطفال. وهاي اللقطات أخذتها من برنامج بنعرض على التلفزيون لحد الآن، ويمكن كان يبدأ تقريبا قبل 30 سنة. وكل أسبوع بيجيبوا طفل وبيعرضوا لنا حياته وكيف بيعتمد فيها على نفسه. طبعا بالأماكن اللي إحنا ساكنين فيها زي المدن ممكن تحكوا الأطفال على عمر 7 بلشوا يعتمدوا على حالهم، لكن في القرى وفي الأماكن الموجودة على أطراف المدينة أحيانا بيبدأوا اعتماد على أنفسهم من عمر 4 سنين. في عدة أسباب بتخلي المجتمع الياباني يربوا الأطفال بهاي الطريقة، غير عن حبهم للنظام والعمل الجماعي والاعتماد على النفس. برضو اللي أنا شايفيته إنه أغلب اليابانيين أمهات وآباء مشغولين جدا، فإذا ما ربوا أطفالهم معتمدين على أنفسهم راح يكون الموضوع عليهم صعب كثير. أغلبهم مشغولين بشغلهم، بيروحوا متأخرين، فإذا ما كان الطفل معتمد على نفسه فراح تكون مشكلة. ممكن كون ينظر الجرس لازم نروح. اللي سمعتوه قبل شوي هو جرس العودة. هذا من أحد طرق تنظيم ترويح الأطفال للبيوت في اليابان. في كل منطقة بيختلف التوقيت من مكان لثاني، لكن أحيانا في الصيف مثلا بيخلوه على 6 على 7 أو 6:30 تقريبا، وبالشتاء بيقصر الوقت أحيانا على 5 وأحيانا على 4:30. لما يرن الجرس كل الأطفال من صف أول لصف سادس بروحوا على البيوت، لكن الأكبر من 7 وفوق لا، مش مشكلة، معهم تقريبا للساعة 11 بالليل، يعني لأنهم بيكونوا أكثر وعيا وأكثر حرصا وانتباها. وللأمانة فمش كل الأطفال والعائلات في اليابان تمشي على نفس النظام، فبعض العائلات بتخاف على أولادها كثير. وانتو شو رأيكم بالموضوع؟ حبيتوه وحابين يتطبق في بلدكم ولا عندكم وجهة نظر أخرى تجاه الموضوع؟ شاركونا بالتعليقات، ولا تنسوا طبعا دعمنا بالشير واللايك والسبسكرايب. وزي دايما كانت معكم فاطمة عناني من الأردن. دمتم بخير متابعينا.